السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو جديد. سامحوني، أنا كنت كنعتقد أن درت جميع الدروس كاملين، لكن كيوصلني مؤخرا بعد لي كومونتير، بعد التعليقات من عند بعض التلاميذ كيقول لي أستاذ عافاك ديروا لنا الصفحة 91 92 93 94 95. وفعلا ملي كنقلب كنلقى راسي ما درتش هاد، ما عرفتش كيفاش نقصتهم، راهم خاويين مكتوبينش، ما عرفتش كيفاش نقصتهم وكنتاسف صراحه. اذا غنحاول ندير معكم هذا الدرس هذا اللي في الصفحه كيف ما كتشوفوا معايا، الصفحه 91. اذا هو درس ديال النشاط ديال اللغه، اكتيفيتي لونغ توجور افيك لا سيكونس 6، تسلسل رقم 6. ريديجي اون لتر اوفيرت، حنا باقيين في لا لتر اوفيرت. فهمنا شنو هي لا لتر اوفيرت؟ انها واحد الرساله ما كنديروها في الجورنال اولا في الانترنت، مفتوحه لجميع القراء. tous les lecteurs peuvent y accéder et la lire cette lettre là. Donc avec l'activité de langue, débattre, c'est ça l'objectif de cette leçon. الهدف من هذا الدرس هذا هو débattre، ياك نناقشوا et justifier، نعلوا الجواب ديالنا، نجوستيفي نبرهنوا على هذيك الاطروحه ديالنا، نجوستيفيو سون بوين دو في، الراي ديالنا. يعني نناقشوا ونعلوا، يعني نعطيو دي زارغيومون، نعطيو حجج وادله على لو بوين دو في ديالنا، على الراي ديالنا، على لوبينيون ديالنا، هو الراي اولا لو بوين دو في اولا لوبينيون. دونك جوبسيرف اي جو كومبرون، الاحظ وافهم. فوروم ادو، اذا حنا في واحد الفوروم، واحد الباج ديال الفوروم اللي كتكون في الانترنت بطبيعه الحال. الفوروم ديما كاين في الانترنت، هو واحد الصفحه ممكن كيناقشوا فيها بزاف المواضيع. نهضروا مثلا على التكنولوجيا، نهضروا مثلا على المشاكل اللي واقعه ما بين الاباء والاطفال، نهضروا على مثلا الهجره، نهضروا الهجره السريه او الهجره الشرعيه، او بزاف المواضيع. مثلا نهضروا على الجريمه اللي كتوقع، نهضروا مثلا على المخدرات، نهضروا. اذا هو كيكون واحد الفوروم، واحد الباج مفتوحه، ممكن اي واحد يدخل وكيكتب البروفيل ديالو كما كتشوفوا معايا هنا. البروفيل ديالي بروفيل ديال ليجوند، شي واحد او وحده سميتو ليجوند، وبروفيل ديال زين تكون هذه شي صينيه ولا شي ما عرفناش، صينيه ولا بريد، المهم صينيه شينويه. دونك قلنا فوروم دادو. كو بونسيفو دي تكنولوجي سكولير، ماذا تعتقد او ما هو رايك فيما يخص يعني التكنولوجيا المدرسيه؟ تكنولوجي هما هاد لي نوفيل تكنولوجي، بحال مثلا لي زورديناتور، بحال مثلا لي تيليفزيون سمارت، هذيك التلفاز الذكي، بحال لي تليفون سمارت، مثلا بحال واحد عنده ايفون، عنده سامسونج، عنده كيتسموا دي جادجيت اولا دي تليفون سمارت، ياك الاجهزه الذكيه، التليفونات الذكيه، دي بي سي بورتابل، دي زورديناتور اي انسي دو سويت. دونك كو بونسيفو دي تكنولوجي سكولير؟ بروفيل ليلي، اش قال لينا هاد ليلي ولا هاد ليلي اش قالت لينا؟ تو دابور، حنا فاش كنهضروا دابا كو بونسيفو، شوفوا كو بونسيفو، هاد لو فيرب بونسي هو كان اكسبريميو بيه، كنعبروا بيه على اشنو؟ كنعبروا بيه على الراي ديالنا، كنعبروا بيه على الراي ديالنا. اوكي، يعني اش قال لك؟ ديباتر، ناقش، وعلل اولا برهن اولا قدم حجج على الراي ديالك. اذا حنايا هنايا كنقدموا الراي ديالنا، هذا فعل كنستعملوه في تقديم الراي. ماذا تظن، ماذا تعتقد بخصوص التكنولوجيا المدرسيه؟ اذا هاد ليلي اشنو قالت لينا؟ tout d'abord il faut dire que ces technologies sont dangereuses pour le développement mental de l'enfant et je n'en vois pas vraiment l'utilité. Je suis tout à fait contre. Si l'on remplace les livres par des tablettes, nous n'aurons plus le plaisir de lire, de sentir le papier. نفهموا بالعربية اشنو قالت لنا ليلي. tout d'abord، أولا il faut dire que، يجب القول بأن ces technologies sont dangereuses pour le développement mental de l'enfant. يجب أن نقول أن هذه التكنولوجيا جد خطيرة أو خطيرة للتطور الذهني للطفل. لو ديفلوبمون مونطال هو التطور الذهني،
يعني الدري الصغير هذاك الطفل مني كيبقى خدام بالتليفون بزاف، شوفوا راه ميساج اللي ترانسميتي انديريكتومون ا فو لي زادو. نتوما هما لي زادوليسون هما المراهقين، هما نتوما، وانت اللي كتقرا في السابعه والثامنه والتاسعه والترون كومان ياك، مشيت حتى للسيزيام اني، هادو كلهم كيتسموا دي زادوليسون. اذا هادشي راه موجه لكم نتوما خاصكم تاخذوا نتوما قرار بخصوص هذه التكنولوجيا هادو، ما تنساوش. اذا انت حتى يكون عندك راي ديالك، حتى انا ملي يكون عندي الامتحان وعندي لي دوفوار ما نمشيش نبقى شاد التليفون، لانه غيخرج عليا وغادي يخرب ليا، لانه دونجورو، لانه هاد لي تكنولوجي سون دونجوروز بور لو ديفلوبمون مونتال دو كي دو موا ميم، انا وانت. هذا ملي كنشد انا التليفون بزاف راه كيخرب لي الديفلوبمون، ما كيخلينيش نطور ذهنيا عقليا، فهمتوا ولا؟ كيحبس لي داك التطور، في حين انك الا قريتي كتزاد كتفهم كتعلم كتطور الفوكابولير ديالك، كتطور يعني الكلام ديالك، كتولي رزين وكتولي ثقيل، كتولي خاطر كتختر الا قريتي بزاف. pour le développement mental de l'enfant et je n'en vois pas vraiment l'utilité، ولا ارى حقيقه النفع ديالها، المنفعه ديالها ديال هاد لي تكنولوجي هادو، لانهم دونجورو. جو سوي تو طافي كونتر، انايا هاد لي ليش قالت انا كونتر هادشي، انا ضد لي تكنولوجي. سي لون رومبلاس لي ليفر بار دي تابليت، اذا بدلنا الكتب بلي تابليت، مثلا ندخلوا لي تابليت في المدرسه باش نقراو بالتابليت عوض لي ليفر، نو نورون بلو لو بليزير دو لير، ما تبقاش عندنا الرغبه اننا نقراو، دو سونتير لو بابي باش نشمو، مابقاش عندنا الرغبه فين نشمو الرائحه ديال الوراق. ملي كتقرا في الليفر الورقه شوف الورقه والصوت ديالها، وسمع الصوت ديالها، وملي كتشمها وفي هذيك الريحه ديال المطبعه كتعطيك لو غو، كتعطيك لونغومون دو لير، كتعطيك هذيك الرغبه ديال القرايه، كتولي افيد، كتولي شاريه باغي تقرا، ماشي بحال التكنولوجيا بحال الطابليت ولا كتقرا في التليفون اصلا الضوء كيضرك في عينيك. اذا اشنو قالت لنا ليلي؟ قلنا بان هي قالت بان التكنولوجيا راه خطيره على التطور الذهني او العقلي ديال الطفل، وما كتشوفش هي ماشي مع ليتيليتي، مع المنفعه ديالها، ما كتبان لها حتى شي منفعه فيها، وهي الراي ديالها شنو هو؟ انها كونتر 100%، هي راها ضد كونتر. اوكي، ولا بدل، وكتقول ولا بدلنا، نفترض اذا بدلنا هاد الكتب بلي تابليت، ما غادي يبقاش عندنا البليزير، ما تبقاش عندنا الرغبه المتعه ديال القراءه وديال اننا نشمو هذاك الرائحه ديال الورق. دوزو دابا البروفيل ليجوند. جو بونس كيل فو اكزاميني سيت كيستيون، اعتقد اننا خاصنا اكزامينيو يعني نفحصوا هاد المساله هادي. شنو هي المساله ديال لا نوفيل تكنولوجي، ديال التكنولوجيا سكولير؟ لا بروميير كونستاتاسيون، اول ملاحظه، سي كو سو سوري ان ديلير دو روجتي لي نوفيل تكنولوجي. اول ملاحظه هو انه غادي يكون هذيان، غتكون هاد خربيقه الى رفضنا، الى لحنا هاد لي نوفيل تكنولوجي، هاد التكنولوجيا الجديده، كار elles font partie de la vie quotidienne des enfants، لانهم هاد النوفيل تكنولوجي انهم ولاو جزء من الحياه اليوميه ديال الاطفال. صافي الدري الصغير كاع نروح الفمو التلفازه، كاع نروح التليفون، كاع نروح كيعطي مع صحابو، كاع نروح الفيسبوك، الواتساب، اليوتيوب. اذا ولات في الحياه اليوميه ديالهم، هما ولا جزء من الحياه اليوميه ديالهم، ما يقدرش ديما معندك التليفون، ما عمرو يقدر يطلقوه، ولا صافي ولا كثر من امو كثر من بوه التليفون، يقدر يشد التليفون كثر ما يهضر مع بوه ومع امو. on devrait plutôt s'interroger sur le temps qu'on devrait leur consacrer. اذا قال لك بالاحرى خاصنا نتسائلوا حول ماذا؟ حول الوقت الذي كان نخصصوه ليه، يجب تخصيصه، يجب تكريسه لهذه التكنولوجيا هذه. اذا ما خصناش نهضروا حنا على التكنولوجي، ولكن نهضروا على الوقت اللي كنستعملوه. واحد اللي شادو من الصباح حتى الليل، ما كيقرا ما كيحفظ ما والو، كاع نهار مقابل التلفازه ولا التليفون ولا لورديناتور، وكاع نهار هو مقابل لي جوي لي جو. اذا هنا خصنا نتسائلوا على هذا الوقت اللي كيقضيه هذا الدري هذا،
كيقضي قدام هذا التليفون ولا هذا البيسي ولا ما نهضروش على النوفل تكنولوجي لانه ولات جزء من الحياه ديالهم. سوسي فو دير هذا كيقول لنا بان لي زونفون باسخون بلوس دو طون دوفون لي زيكرون. كيقول لنا بان الاطفال كيقضيو وقت كبير قدام هاد لي زيكرون هادو، قدام هاد الشاشات هادو، الشاشات الصغيره ديال التليفون وديال الاورديناتور و تيفي تلفزيون. L'apprentissage de l'informatique et des tablettes. L'apprentissage de l'informatique et des tablettes. Je n'ai rien contre, mais قال لك التعليم بالمعلوميات l'informatique معلوميات et des tablettes لي تابليت اللي كتعرفهم كاملين. Je n'ai rien contre. قال لك انا ماشي ضد هادشي، mais qu'il passe autant de temps devant des écrans. ولكن ملي كيقضيو بزاف ديال الوقت قدام لي زيكرون avec les effets nuisibles sur les cerveaux immatures bien connus, je ne peux cautionner. ولكن أنا ضد أنهم يقضيو وقت طويل كبير قدام هاد لي زيكرون هادو، لي هاد ليكرو هادو عندهم واحد لي زيفي نويزيبل سور لو سيرفو ايماتور بيان كونو. عندهم لي زيف، عندهم تأثيرات نويزيبل مضرة، عندهم تأثيرات مضرة على الأدمغة الغير ناضجة. دري صغير باقي ما كبرش، باقي عقلو يلا كيكبر، يلا في طور النمو، وهو كيتعرض لهاد التأثيرات المضرة للدماغ، كيتأثر بهذا الشيء. جو نو بو كوسيوني، ما نقدرش نأكد، ما نأيدش انا هاد المسألة ديال انهم يبقاو وقت طويل قدام لي زيكرون. نمشيو للبروفيل ديال زين اولا زين. ابخي ريفليكسيون، بعد تفكير طويل. ابخي ريفليكسيون il faut reconnaître que les nouvelles technologies ont des effets positifs. يجب أن نؤكد، أن نعترف أن التكنولوجيا الجديدة عندهم تأثيرات إيجابية، des effets positifs. هنا قلنا des effets nuisibles، هنا قلنا des effets positifs، تأثيرات مضرة négatif، des effets positifs، تأثيرات إيجابية. alors إذن je suis pour، أنا مع هاد لي تكنولوجي هادو، لي نوفيل تكنولوجي. car notre monde se numérise de plus en plus et les enfants doivent s'adapter à ce monde. لأن هاد العالم، عالمنا، يتأرقم، يصبح رقميا أكثر فأكثر. يعني مبقاوش كيستعملوا الوراق بزاف، ولا كيستعملوا الاورديناتور، مبقاوش كيديروا لي زارشيف ديال الكتوبه ديال الوراق. ملي كتمشي للمقاطعه كتلقاهم حاطين لي روجيستر، بداو كيحيدوا في لي روجيستر، بداو كينوميريزيو داكشي الكتبه، ولاو كيدخلوها في الاورديناتور، هي اللي كتسمى نوميريزي. كتقول لي صيفط لي واحد الدوكيمون نوميريك، هي بي دي اف ولا وورد، ما صيفطوش ليا ورقه مع الفاكتور. اوكي سو نوميريز دو بلوس اون بلو اي لي زونفون دوف سادابتي ا سو موند. والاطفال عليهم ان يتاقلموا مع هذا العالم، عالم التكنولوجيا الجديدة. en revanche، ومع ذلك en revanche، ولكن je suis contre le 100% numérique. أنا ضد 100% نيميريك. لا ما تكونش 100%، تكون 50%، تكون 48، تكون 60 كاع، ولكن تبقى الوراق. l'apprentissage papier doit avoir également sa place. قالك التعليم بالورقي، هاد لي ليفر، هاد الوراق، التعليم بالورق doit avoir également sa place. خاصو يبقى عنده ايضا مكانته. اذا فهمنا دابا. كاينو عندنا شي حاجه مكتوبه هنايا بالكحل او غليظ بحال هادي. tout d'abord il faut dire que je suis tout à fait contre. Je pense qu'il faut examiner cette question. La première constatation, c'est que on devrait plutôt s'interroger sur je n'ai rien contre, mais je ne peux cautionner. Après réflexion, il faut reconnaître que je suis pour. En revanche, je suis contre. هادو عقلوا عليهم، هادو كيتسماو اما لا كنديرهم في الانتروداكسيون، ولا باش كتاكسبريمي سون بوين دو فيو، اولا باش كتقدم البروميي ارغيومون ولا الدوزيام ارغيومون. اذا نمشيو لي كيسيون، ما نطولوش ياك. j'observe le document et je coche la bonne réponse. قالك هاد لو دوكيمون هادي اللي قرينا دابا، اي واش هي اون كارت دانفيتاسيون، واش هي اون لاتر، واش هي ان فوروم دو ديسكسيون. هي عندنا فوروم دادو، اذا هي فوروم دو ديسكسيون. ديرو كوشي هنا. قالك سو دوكيمون سادريس، واش موجه، هاد الدوكيمون هادي موجه لمن؟ العيالات او فام او زونسينيون، الاساتذه او زادوليسون
واش للمراهقين؟ اي المراهقين ادو. اذا aux adolescents كلشي من النص. لو سوجي دو دوكيمون تريت، قالك الموضوع ديال هاد الوثيقه هادي كيتريت لينا، يعني كيتكلم لنا على اشنو؟ دي كونفلي اونتر بارون اي انفون. واش كيتكلم لنا على الصراع ما بين الاباء والاطفال؟ لا. دو نوفيل تكنولوجي ا ليكول؟ وي. دو لا فيولونس ا ليكول؟ لا، ما كيتكلمش على العنف في المدرسه، ولكن على التكنولوجيا الحديثه او الجديده الحديثه في المدرسه. ياك ولي شفنا دابا مني شرحت لكم النص. قال لك سي بيرسوناج، هاد الشخصيات اللي هي لي جون دو زين مالهم اكسبريم لو بوين دو فيو او لي جوستيفيون، واش كيعبروا على الراي ديالهم وكيبرهنوا عليه، او لا كيوصفوا لنا المدرسه ديالهم، او لا كيحكيو لنا قصه، لا كيهضروا لنا كيعبروا لنا على البوين دو فيو ديالهم وكيبرهنوا عليه. اذا نمشيو دابا للصفحه رقم 92 كيف ما كتشوفوا معايا. نمشيو الكيسيون نيميرو 2. قال لك جو ريلي، شوفوا هنايا ريلي لو دوكيمون اي جو ريلي باغ اون فلاش. اذا هذه ريلي هي ليغ لا دوزيام اون دوزيام فوا. قرينا المره الاولى، قال لك نعاودوا دابا نقراو. هذه لي جايه من ليغ، من اقرا، ياك اقرا ولا قرأ، ياك. وهذه ريلي جايه من لي رابطه ولا اربط بسهم، اربط بسهم. غولي باغ اون فلاش، اربط بسهم. قال لك جو غولي اقرا الوثيقه واربطها واربط بسهم العناصر ديال لي دو كولون سويفونت. شعطينا الكولون الاول فيه لي بيرسوناج. قال لك كي بونس كوا، ماذا يقول، ماذا يفكر كل واحد، كي الذي يفكر في ماذا. اش كيقول هنايا؟ اذا زين اشنو قال ولا قالت، لي اشنو قالت، لي جوند اشنو قال. نشوفوا معنا اون دوا غاردي لابرونتيساج بابي. شكون اللي قالوا لنا؟ اذا قالوا لنا زين ديروا لي واحد السهم هنايا، ياك. الا رجعتوا غتلقاو هاد العباره تلقاوها في الكلام تاع زين. الا مشينا ليلي شنو قالت لينا؟ قالت لنا لي نوفيل تكنولوجي سون دوجوروز بور لي زونفون، ياك. هادشي كامل شرحته قبيلاك. ولي جوند بقات لينا هذه هي الاخرى، راه هي il ne faut pas rejeter les nouvelles technologies، ياك. نمشيو باش ما نبغاش نطول عليكم الفيديو بزاف. je relève les expressions en gras. je relève، قال لك استخرج les expressions en gras، ياك. هما اللي قريت لكم دابا، اللي قلت لكم اون غرا، قلت لكم غنتكلموا عليه دابا، هما هادو. قال لك هادو نستخرجوهم من النص، ياكو. هادي اون غرا نخرجوهم من النص ونكلاسيوهم في هذا الجدول هذا، نحطهم في هذا الجدول هذا، ياك. dans le document et je les classe dans le tableau suivant. introduire le sujet، شنو هي ليكسبرسيون اللي كنستعملوها pour introduire le sujet، وشنو هي les expressions اللي كنستعملوهم pour présenter un premier point باش نقدموا النقطة الأولى، وبريزونتي دوزيام بوان النقطة الثانية، وكلور لو ديبا نسدو هذاك النقاش، يعني كونكلوزيون. كلور هي جاية من كونكلوزيون، كونكلور يعني نسدو لو ديبا. و اكسبريمي سون بوين دو فيو، يعني شنو هما التعابير اللي مذكورين في الوثيقة، ياك، في الدوكيمون اللي كتعبر لنا على التعبير عن الرأي ديالهم. إذا نشوفوا معنا introduire le sujet. عندنا je pense qu'il faut examiner cette question. كتبان لكم راني قلت لكم واحد المره، راني كنهضر وكنكتب باش الا ما شفتوش الخط ديالي كما قال لي واحد التلميذ خطك بحال النمل. انا عارف، ولكن ديما كنقولها لهم، كنقول لهم عندي خط ديال النمل. سبحان الله ملي كتب لي ديك التلميذ بقيت كنضحك، قلت راه سي فري انت قلتيها، انا راه قلتها قبل منك. اذا سمحوا لي ناخذ غير لاغوم باش نعاود. علاش كنقول لكم ديما استعملوا بورتمين، استعملوا قلم الرصاص. انا كنستعمل قلم الرصاص، ها هو الشيء كنستعمل ديما قلم الرصاص. واحد البنيه سولتني قالت لي استاذ ديك السيلو كتكتب بيه واش قلم الرصاص؟ هي بنتي سميتو بورتمين، يعني حامل للرصاص. نجيب غير القومه، سمحوا لي. نتحط هي حدايا، ندير واحده اخرى. باش نجبد القومه خاصني نطيح كلشي السيلوات. اوكي ما عليناش، خير ان شاء الله. سمحوا لي، سمعتوا بوينه لي هذه طرات، بغيت نجبد القومه طيحت كلشي.
تدي هنا ما فين العفريت ها هي العفريت ها هي عندي جقومات هذه ما لقيتهاش مشيت قلبت على الاخرى صدقت نطيح السيلوات كاملين اذا نستعمل هذه سنردها اذا باش غير نكتب لكم بخط واضح باش واحد ما يقول لي استاذ ما بينش لينا الخط ولا التصوير ما كيبانش واخا نبدا من هنا انا نشوف التليفون ندير من هنا كاين هنا اذا قلنا je pense qu'il faut examiner cette question je pense qu'il faut examiner cette question باينه بانت لي باينه والله اعلم اوكي ثانيه après réflexion il faut reconnaître après réflexion il faut reconnaître باينه وليداتي نتمنى تكون باينه اذا نمشيو بريزونتي ان بوين ان بروميير بوين اوكي اش عندنا je n'ai tout d'abord tout d'abord il faut dire que tout d'abord il faut dire que شي كاين من النص ياك العبارة الثانية on devrait plutôt s'interroger sur on devrait plutôt s'interroger sur ok باينة الحمد لله نمشيو دابا présenter un deuxième point je n'ai rien contre mais je n'ai rien contre mais d'accord en revanche je suis contre en revanche je suis contre. Monsieur clore le débat. Je ne peux cautionner. لا أؤيد لا أؤيد تأييد. Je ne peux cautionner. هذه R. Okay. هذه C. Je ne peux cautionner. ونشوفو بقات لينا exprimer son point de vue. Je suis tout à fait contre. Je suis tout à fait contre. Je suis pour. Je suis pour. اوكي اذا غتشوفوا معنا هاد جو روتين غتلقاو هنا انترودوير لو سوجي شكون كنقولوا بريزونتي لو بروميير بوين دوزيام بوين ولا ان سكون بوين دوزيام بوين وكلور لو ديب اوكي نمشيو دابا جو مونطرين نعطيكم غير الاشارات نتوما غادي تكملوا جو مونطرين اذا قال لك جولي لي سيتوياسيون سويفونت اقرا الحالات التاليه اي جو ديسكوت افيك مون جروب واناقش مع الجروب ديالي المجموعه ديالي اللي غيدير لنا الاستاذ فوزيت 4 ادوليسون نتوما 4 المراهقين فوزافي دو 5 ا 10 مينوت عندكم ما بين 5 ل 10 دقائق بو بريباري اون بوتيت ديسكوسيون باش تبريباري باش توجدوا لينا تهيئوا لينا واحد المناقشه صغيره سور لي كونفلي انتر بارون اي انفون يعني لي كونفلي هما صراعات بين الاباء والاطفال. Pour ce faire, باش نديرو هاد السوجي هذا يجب علي trouver des idées et des arguments أجد الأفكار والبراهين أو الأدلة classer
ses idées et ses arguments comme suit. Argument pour, argument contre. هنايا غتحطوا لنا لي زارغيومون بور. واش انت كيبان لك ان نيت فريمون كاينه كونفلي، كاين صراعات ما بين الاباء والاطفال، او لا ما كاينش، انما هي فقط تربيه او لا. اوكي، اذا شوازير اون بوزيسيون بور او كونتر. نتايا غتختار واش انت مع هذا الموضوع هذا، ياك، مع الصراع ديال الاباء والابناء، او لا ضد ديالو. بريباري مون انترفونسيون، وهيئ نوجد التدخل ديالي، المداخله ديالي. بريزونتي مون انترفونسيون، ونبريزونتيها، نقدم هذيك الانترفونسيون ديالي. اوكي، اذا انت غتقلب في الانترنت كونفلي اونتر بارون اي انفون، خذ 2 3 4 ارغيومون بارك عليك. اوكي، مبغاتش نعطي كلشي باش ما يكونش داكشي، لان بحال هادشي الاستاذ الا لقى نفس التلاميذ كاملين مديرين نفس الشيء كيعرف بانهم ناقلين. جو ريانفيستي، حيت هادشي اللي جبت هنا في الاول من النص يعني راه كلشي غيجبد من النص بطبيعه الحال، ياك. ولكن ملي كتكون هذا موضوع خاص وكيديروا نفس هذاكشي، مبغاتش نكون سلبا على التلاميذ. نعطيكم البدايه وانتم كملوا الله يرضي عليكم. جو ريانفيستي يعني استثمر يعني هادشي كامل اللي استفدتو. نشوف دابا نستثمر في هذا الموضوع هذا. افيك مون جروب، مع المجموعه ديالي. جو بريبار اي جو ديسكوت دو سوجي سويفون، يعني نوجد ونناقش الموضوع التالي. شنو هو لوتيليتي دون شارت دو ريسبي دو لونفيرونمون او كوليج. قال لك المنفعه، النفع ديال واحد لا شارت دو ريسبي دو لونفيرونمون، واحد قانون ديال الحفاظ على البيئه داخل الكوليج ديالنا، داخل الاعداديه ديالنا. اذا شنو هي المنفعه ديال ديك لا شارت؟ مثلا نحطوا قانون، نكتبوا واحد لا شارت. هاد لا شارت il dit quoi? Il dit que il faut respecter l'environnement de notre collège. Il ne faut pas détruire les arbres, il ne faut pas détruire les fleurs. OK? Il ne faut pas jeter les déchets au couloir. Il faut les mettre dans les sacs de plastique, dans les poubelles, et ainsi de suite. Donc نتوما غتجبدوا دي زيدي بحال هكا اللي كتكلم على واحد القانون ديال الاحترام ديال البيئه. اذا هذاك القانون، هذاك القانون واش هو اوتيل، واش هو نافع ولا ماشي نافع؟ بطبيعه الحال نافع. بوركوا؟ باسكو on préserve notre environnement de collège. environnement au collège يعني حنا كنحافظوا على البيئه ديالنا داخل المدرسه، كنحافظوا على الاشجار. on préserve, on garde les arbres, on garde le couloir très propre, on met les déchets, tout le reste de nos manger dans les poubelles, et ainsi de suite. فهمتوا كيفاش؟ يلا ما نطولش عليكم، بالتوفيق. السلام عليكم.